عليكم أعزائي الغاليين متابعين قناة لاله ميمونة. سنة سعيدة، كل عام وأنتم بخير. الله يدخل علينا وعليكم هاد السنة إن شاء الله بالخير والرزق والصحيحة والسلامة، ويبعد عن هاد الوباء إن شاء الله. واخا جات ما طرحتش الفيديو في وقته، ولكن قلت نشاركو معكم لأن كانش عندي ظرف، داكشي علاش ما طرحتوش البارح. بالنسبة للمقادير ديال الطورطة، غادي نعملو على الطريقه ديال الكيك لا جينواز، غنعمل على الطريقه ديال الكيك وتتجي رائعه. وبالنسبه للمقادير غادي نحتاجو البيض 6 ديال البيضات، وعندنا 2 كيسان سنيده و2 كيسان ديال الحليب. وهنا انا استعملت النكهه ديال الحامض تتجي رائعه وتبقى من السما. وهنا عندنا 3 ديال الخمارات، ممكن نستعملو غير 2، ولكن مع دابا الحال بارد من الاحسن نضيفو نعملو 3. هنا الفاني ممكن تستعملو غير 2، انا عملت هنا 4. وبالنسبه للدقيق غادي تبقى لنا في الاخر، غنشوفو واش يمكننا نعملو 4 الكيسان او 4 ونص. هنا غادي نحتاج 2 ديال الاناءات باش نخلطو فيهم البيض، واحد غادي نعملو فيه الصفر د البيض وواحد البيض د البيض. ناخدو الفاني اللي نعملوه مع البيض د البيض، غادي نضيفو سنيده 2 كيسان ديال سنيده د العنبه. بالنسبه هنايا للفاني، بالنسبه للنكهه ديال الحامض كيف تشوفوا غناخدو تقريبا مقدار ديال علقه صغيره، غنضيفوها للصفار ديال البيض باش تعطينا واحد النكهه رائعه ديال الحامض. نطربوا البيض البيض، نطربوه مزيان حتى يعطينا تقريبا بحال الشكل د لاموس، يعطينا واحد بحال الكريم باش يسهل علينا لا جينواز تجي رائعه.
غادي نحطو الكريمه البيضاء، يعني بيض البيض في الجنب، وغادي ناخدو الصفار ونطربوه حتى هو. كيف تلاحظوا صفار البيض تيولي عندنا بحال الكريمه، تيبدا يتقال. من بعد تنبداو نضيفو شويه بشويه الحليب، من بعد غناخدو الخليط الاول ديال البيض غادي نضيفوه للصفار، بعد ما طربنا الخليطين بجوج مزيان غادي ناخدو الدقيق وغادي نعبروه بالكيسان ديال العنبه اللي عبرنا بهم الحليب والسنيده، وغادي نضيفو شويه بشويه. الكاس الاول دابا غنضيفو الكاس الثاني، من بعد ما غنديروا له الخميره، نخلطوا الدقيق مع الخميره الخماره الحلوه. هذا الكاس الثالث، الكاس الثالث ديال الدقيق. ما واحد ولد خاي معاوني معاوني على الطورطه، خدام معايا. هذا الكاس الرابع، درنا 4 ديال الكيسان وغادي نضيفو نص كاس اخر، يعني 4 ديال الكيسان ونص اللي جاتني هنا. ممكن على حسب الدقيق تجيكم 4 الكيسان او 4 الكيسان ونص. انا هنايا استعملت 4 الكيسان ونص. دابا عملنا 4 وغادي نزيد نص كاس. زعما كيف تشوفوا كتبان خفيفه شويه، انا غنضيف لها نص كاس ديال الدقيق.
من بعد غناخدو المول، خديت انا هاد القدر هذا وغادي ننزلو فيه الخليط ديالنا وغندخلو للفران على درجة الحرارة مهيلة لمدة ساعة الا ربع تقريبا، بين الساعة حتى ساعة الا ربع على حسب الفران. ملي تعرفوا الطريقة كيفاش تنقلبوا واش وجدات ولا لا، تندخيو الموس في الكيك وتنشوفوا. بالنسبة هنايا انا عندي هنا تقريبا 200 غرام ديال اللوز، سخنته وحمرته مزيان في المقله. وهنا ما غاديش نديرو البخانيني، ولكن غادي ندير غير اللوز بودر مع سنيده، يعني غادي نطحنوه تقريبا. غادي ندير قول 200 غرام، غندير معها غير 100 غرام ديال سنيده، وغادي نطحنوه ولا غنخلطو مع لا كريم فريش، وغادي نديروه طبقه مع بين الطبقات ديال الطورطه ديالنا. ولد خاي معاوني. صافي وطلع فوق البوطاجي كاع. دابا من بعد ما طحنا اللوز غادي ناخدو الكريمه، غادي ناخدو غير شويه، ما غاديش هنا عندنا فيه يدرو، تقريبا غناخدو واحد رابعه، هي اللي غادي نطربو مزيان باش غادي نخلطوها مع اللوز اللي درنا غبره اللي طحنا. لاكريم ديالنا وجدات، غناخدو نفس المول، غادي نحيدو ديك لاكريم اللي وجدنا غنديروها في الزلافه، وغادي ناخدو نفس الاناء وغادي نديرو نطربو فيه الكريمه اللي بقات، غادي نخلطو معها النكهه اللي بقات لنا ديال الحامض اللي حتى هي غنستعملوها للطورطه. غنضيفو لها نكهه الحامض تجي رائعه بالنكهه ديال الحامض. تناخدو من بعد ما وجدنا هادشي كله، تناخدو من خرجنا لا تاخد من الطرطه من الفران، الكيك ديالنا لا جينواز من خرجنا من الفران غادي نسقيوها بالسيرو اللي تنصايبو. انا هنا عملت غير الماء والسكر والفاني، تقريبا السيترو ديال الماء تدير فيه واحد تقريبا 100 غرام ديال السنيده وجوج ساشيات الفاني. ملي تنسقيوها تناخدو لا كريم اللي وجدنا ديال الحامض بالنكهه الحامض اللي تنعملوها في الطبقه الاولى. من بعد تنديرو طبقه اخرى ديال الكيك، ملي تنعملو الطبقه د لاجينواز تنديرو الكريمه اللي وجدنا ديال اللوز. الكريمه اللي قلت لكم درنا الاولى هي اللي غنخلطها مع اللوز. بالنسبه لهاد لا فيديو عندي في واحد المقطع مشالي ديال التزيين ديال الطورطه، يعني انا غادي نخلي نديرها لكم يعني صورتها في الفينيسيو كامله، ما
مشات لي المقطع ديال التزيين. هنا درت لا كريم اللي فيها اللوز، غادي نديروها حتى هي في الطبقه. درنا الطبقه الاولى بالكريمه عاديه ديال الحامض، هنا درنا بالكريمه اللي فيها اللوز، وغنديروا طبقه واحده اخرى د لاجينواز، ومن بعد غادي نغشيوها نغطيوها بالكريمه البيضاء اللي درنا على هذا الشكل هذا. كيف قلت لكم المقطع ديال التزيين مشالي، راني نوجد دابا هكذا غادي نقدمو مباشره الطورطه ديالنا مزينه. وانتم تيبقى الدغيساج على حسب كل واحد والذوق ديالو، ممكن ماشي ضروري تلتزموا بنفس الديكور اللي في الطورطه هنا، يعني ممكن ديروا اي، ماشي ضروري تلتزموا بهذه الطريقه هذه، ممكن ديروا التزيين اللي بغيتو. المهم هو ان ممكن تعملوا الطورطه لانها جات لذيذه بالنكهه ديال الحامض، واخا مزينه بالشوكولا تيبقى المذاق ديال الحامض غالب عليها، تتجي لذيذه. ان طويله عليكم الصحه والعافيه ان شاء الله، وكل عام وانتم بخير.